مرحبا شباب بنات، كيف شاء الله تكونوا بخير طمعين حالكم. قبل بداية الفيديو صلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. الفيديو اليوم يا جماعة الخير اخذت حساب من احد المتابعين، يعني هو بيلعب من زمان باللعبة يا جماعة الخير، بس مو شاحن طاول. هلا انا مثلا بالفيديوهات الماضية شاحن لناس بس علي بيلعبوا يعني، اما هذا الحساب مهجور يعني، ورجع للعبة هو وحبيت اني اسوي له حساب اسطوري. فالله يسعد ليكم يا رب. بتمنى يا جماعة الخير المو مشترك يشترك، الله يسعدك انت بتشاهدني، اذا مانك مشترك اشترك، خلينا نوصل مليون مشترك ونحقق الحلم ان شاء الله. خلينا نشحن اول مرة هلا 5600 مجوهره يا رب تصير يا جماعة. فيلا الله يسعد ليكم يا رب. المو ضاغط زر ال like اضغط زر ال like وكل هالشي يا جماعة الخير، والله ولا شيء قدام دعمكم الاسطوري. الله يسعد ليكم يا رب. Okay خلينا نشحن 5600 مجوهره. Okay يا رب يشحن يا جماعة، اكيد لما ان شاء الله يشحن يا رب يشحن يا جماعة يا رب. Okay okay حلو يا جماعة الخير، شحن شحن شحن، حلو اخيرا يا جماعة، واخيرا اوه تحقق الحلم. Okay ما شحن، شو صار؟ شحن. Okay هلا اجوا جواهر. اوه حتى كمان كريستيانو، سيارة كريستيانو. Okay خلينا ناخذ له هدول. حلو تقريبا صار الحساب فيه 6100 جوهر. فهلا يا جماعة الخير رح سيتم الان قلب الحساب. فاول شيء يا جماعة الخير بنروح على التخفيض، اهم شيء التخفيض يا جماعة. هو لافف على التخفيض، يا حرام والله طلع له 68. نعم يا جماعة الخير انا حسابي كله جواهر طلع لي 81. فحظه بيض المتابع. فهلا صار، هلا يا جماعة الخير رح اقلب له حسابه نار. فخليكم معي بالفيديو، الله يسعد ليكم يا رب. خلينا نشحن fire pass. Okay هي ال fire pass، نجيب له تغيير بطاقة. هو جاب لي، هو طلب مني اني اجيب له بطاقة تغيير الاسم. يلا ويعني حرام يا جماعة الخير، مو يعني مو شاحن طاول. ف okay شحنا له ال fire pass، نجيب له سكار التيتان. لا فتحنا له اياه حرام، فتحنا له اياه، ما كان بدي افتحه. فيلا مو مشكلة، خلينا نجيب له هدول، نجيب له البطاقات. حلو نشتري له البطاقات كمان، البطاقات كمان، البطاقات. Okay حلو، خلينا نجيب له هدول البطاقات كمان. Okay okay يا جماعة الخير. طبعا بس بدي احكيكم شغلة كمان على الحساب. هذا الحساب يا جماعة الخير انه عنده كم شغلة يا جماعة، بس يعني بدكم تقولوا انه ما فيه شيء، يعني الحساب فاضي. فيلا انا حكيت كثير، ما خلص خلينا، مشكلتي بحكي كثير يا جماعة، مشكلتي بس هيك اصور فيديو يا جماعة الخير كثير بحكي. فخلص يلا بسم الله نشحن له، نجيب له كمان. طبعا اذا ما كفى راح نشحن له زيادة كمان. يلا حمتم جواهر يا جماعة. Okay يا جبنا له اياهم، دول بيجيبوا له سكنات نار يا جماعة. Okay خلينا نجيب له skin البنت، ما بده اياه اعتقد. Okay خلينا نجيب له من هون شغلات، ما ضروري الرومات، ما بعرف بترك له جواهر هو بيجيب رومات. نجيب له الشنطة هاي. Okay فبنجيب له، نجيب له هاد، نجيب له هدول اهم شي يا جماعة، هدول اللي باول حساب يا جماعة، هدول اهم شي. فا okay شو نجيب له كمان يا جماعة الخير؟ نجيب له هدول. Okay اعتقد نشتري ال skin. Okay حلو صار عند ال skin حلو. طبعا مثل ما شايفين تقريبا 6000 جوهرة ما سووا شي للحساب، لسات الحساب على حاله. فا okay خلينا نجيب له التومسون الجديد. يلا بسم الله. اي التومسون معنا 60 سحبة. حلو نلف اول 10. Okay ما فيها شيء، ما فيها شيء الضربة. Okay okay بس عم يطلع له سكنات اسلحة. حلو يلا كمان هاي الضربة ما فيها شيء، حرام حظه بيض يعني. Okay تن SKS. حلو والله عم يطلع له سكنات اسلحة دائما. حلو حلو. Okay كمان لفة تانية. حلو صار هي راح يطلع ال skin بسم الله. يلا طلع. والله توقعت قنبلة والله يا جماعة، والله هذا skin التومسون والله يا جماعة من اول ضربة يطلع لي، من اول 10 ضربات طلع. Okay ما طلع ال skin، حرام يا رب يطلع له التومسون يعني. Okay ال M 60 تن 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 تن. Okay كمان ما طلع، خلينا نلف 10 كمان. Shotgun. حلو يا رب ال skin يا رب. لا القنبلة يا اخي، القنبلة ليش على ايش مبروك؟ انا ما بعرف، بيقولوا لي مبروك. Okay كمان نلف 10 ضربات ان شاء الله يطلع ال skin. حرام والله حرام ما طلع ال skin. يلا ما في مشكلة، بنجيب ال Luck Royale كمان، نشحن كمان جواهر، نشتري بطاقات. يلا okay خلينا نجيب ال skin ال Luck Royale كمان يا جماعة. okay ما طلع له، خلينا نضرب كمان على ال Luck Royale. حلو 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 حلو، تخيلوا ما شفتوا يا جماعة. حلو ال skin والله، حلو كفو والله من اول ضربة. حلو من تاني ضربة عفوا. فيلا skin تاني هيك magic cube. يلا ما في مشكلة، طلع اهم شيء طلع ال skin. اوه ضربة صفرة تانية، ضربة صفرة تانية يا جماعة. حلو okay قطع magic cube، حرام قطعة واحدة، حرام يا اخي. skin البنت على ايش ما okay خلينا نجيب كمان، خلينا نجيب الحاضر هون يا جماعة. يلا نجيب الحاضر. يا اخي صوت مزعج هون يا جماعة، صوت مزعج. okay حلو كل اوه صورة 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 يا جماعة. راح نجيب له اغلى skin ان شاء الله، بس سكنات الحاضنة هي ثواني بس يا جماعة، هدول ما بيصيروا، لا ما بيصيروا بس هدول. ف okay خلينا نجيب له اغلى skin يا جماعة. فيلا نضرب 5 تاني. صوت مزعج يا جماعة والله، صوت مزعج. okay كمان 5 تاني. حلو حلو والله، حلو الصورة والله، حظ اسطوري. حلو صفرة كمان، الله حيو. هي صار عندنا صورتين بحجرتين. يلا سفينة، بدنا ثلاث حجر و اعتقد صورة كمان. okay يلا okay ال loot box. okay ايش طلع لي مبروك؟ ايش طلع لي؟ طلع لي ال loot box. okay ال loot box، فاعطوني مبروك على ال loot box. فال loot box ايش؟ فيلا خلينا نضرب كمان، بسم الله. يلا بيطلع طلع له صورة يا جماعة الخير، وخلي يكون معه بطاقات Luck Royale زيادة عشان على غير الضربة. حلو صفرة والله، حظه اسطوري يا جماعة. okay ما طلع. كمان نضرب كمان، يلا بسم الله. ايه حرام والله، حرام حرام. ايه خلاص جماعة الخير، هلا راح نسوي واللي هي حركة السحرية يا جماعة. بسم الله خلينا نسوي حركة السحرية بال Luck. تضرب اول ضربة بتتخطوا، ضربة ثانية بتتخطوا، وخمس ضربات يا جماعة الخير. شوفوا كيف راح يطلع ال skin. ال skin خليه يطلع الصورة، شوف. okay okay 5 ثانية. نضرب 5 ثانية. لهلا ما طلعت صورة يا جماعة، غير صورتين. يلا حلو حلو، بس حظ اسطوري يعني. خلص اذا ما طلع هذا بنخليه. كمان ما طلع، نضرب كمان. يلا بسم الله. خلينا نجيب له سكنات اسلحة يا جماعة الخير، سكنات اسلحة لسه احلى من skin، احسن من ال skin. okay كمان 5000. okay okay الصفرة. يلا بنعيد كمان 5. تم معنا ضربة وحدة. تخيلوا يا جماعة الخير تطلع الصورة هلا. والله طلعت صورة، والله طلعت الصورة. حلو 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 حلو. تملنا هلا حجرة وحدة، تملنا هلا حجرة وحدة يا جماعة الخير. بدي اجيب كمان، بدي اجيب بطاقات يا جماعة الخير كمان مشان يطلع لي الحجر ونجيب له اغلى واحد. okay نجيب لنا دول 10. okay حلو. لا لا خلينا ما نشتري ال10 تاني، خلينا بس نروح اذا بيطلع له ولا لا. هي 5 يا رب بس طلع له حجر يا جماعة الخير، جبنا اغلى واحد. تخيلوا طلع الصورة مرة ثانية. okay حجرة، حلو حلو خلاص جبنا له ال skin. هذوك ال6 ضربات خلوا له اياه، هو بحب يخليه يسوي اللي بده اياه. ف okay هي جبنا له اغلى skin يا جماعة. حلو حلو حلو. okay حلو، الف مبروك. يلا يا جماعة الخير خلينا نشوف كمان، نشوف شو في كمان يا جماعة الخير ونشحن له كمان جوال. ف okay نشوف، خلينا نجيب له هدول يا جماعة الخير، هدول مرة اسطوريات، هدول مرة مرة نار يعني. فخلينا نشحن له 2000 جوهرة يا جماعة الخير، واعتقد بيكون يعني شيء اسطوري الصراحة. فيلا ان شاء الله يقبل الشحن. okay اكتمل دفع بالنجاح. okay شحن. فيلا اعتقد راح اخلي له جواهر بحسابه كمان يا جماعة الخير، اذا زاد جواهر طبعا. فا okay شو نجيب له يا جماعة الخير؟ هدول هدوك السكنات اللي اتفقنا عليهم. فيلا بسم الله. في هذا في بهالشغلة يا جماعة الخير، بهالحدث بعلمكم شغله واللي هي يا جماعة الخير بعطيكم نصائح. هذا الخط شايفينه يا جماعة الخير، حطوا اللفة ب 500 مجوهره. ليش؟ لانه ب 500 مجوهره بيكون الحظ اسطوري اكثر. فخلينا نضرب اللفة ب 500 جوهره، صح كتير، بس احسن ما تروح جواهر وما يطلع لك. فخلاص خلي من اول ضربه ويطلع لك skin من هالسكنات. okay طلع الكنزي، لا والله حظ اسطوري، حظ اسطوري. ف okay يا جماعة الخير، كمان خلينا نجيب له روح على التخفيض، ونجيب له كمان بطاقات تغيير الاسم لانه هو طلب مني يا جماعة. فاعتقد خلينا نجيب تنتين عشان اذا غير اسمه مثلا تنتين. ف okay، فهو الباقيات هو بده اياه يسوي اللي بده يسويه. فخلينا نجيب له يا جماعة الخير سكار الزهري من اقوى السكنات الاسلحة، خلينا نجيب له اياه هون. okay اعتقد ما في شيء يا جماعة، ما في شيء بيستاهل شراء، حرام، هو خلي هو يشتري اللي بده اياه. ف okay يا جماعة الخير، برأيي مثلا ما شحنا له ال fire pass، خلي 900 جوهر اذا بده يخليها ال fire pass الجاي. ف okay خلينا نسحب له، يا رب يطلع له دائم يا جماعة، يا رب يطلع له دائم. نفتح اول 10. okay ما طلع دائم. okay كمان ما طلع دائم، حرام، كمان ما طلع دائم، بس حلو، بس طلع له نسبة كبيرة. اوه عندنا سكنات كتير هون. حلو نفتح له اول واحد، نفتح، هو عنده اياهم هدول. okay نفتح له هاد، نفتح له هاد، نفتح له هاد، حلو، نفتح له هاد كمان، نفتح له هاد. والله صار صراحة صار. ف okay يا جماعة الخير، خلينا نجيب له شو اعتقد ما تم، خلينا نخلي 900 جوهرة في الحساب لانه ما تم شيء نستاهل نشتريه. ف okay خلينا نجيب له ال MP 40، خلينا نجيب له ال MP 40، نجيب له 10 بس عشان نفتحه. okay نسحب له، يا رب يطلع دائم. حلو حلو حلو، لا طلع له ال launcher، حلو طلع له شيء دائم. فاعتقد يا جماعة الخير لهون وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيديو. هذا هو كان الفيديو اليوم يا جماعة الخير. خلينا 600 جوهر عشان ال fire pass الجاي، وهذا جدا بسيط يا جماعة الخير، والله جدا جدا بسيط. يعني عم بقدمكم اياه بالنسبة اللي انتم تقدموا لي اياه. والله شو ما بسوي بكون قليل بحقكم، الله يسعد لي اياكم يا رب. شكرا لكم على الدعم الاسطوري. بتمنى المتابعين يتابعنا حساب الانستغرام، خلينا نوصل 100,000 متابع. هنيك يا جماعة الخير بختار، هنيك يا جماعة الخير بختار الاشخاص اللي مشان يفوز بحساباتهم. اذا انت حسابك ضعيف فروح حساب الانستغرام عشان بلكي انت تكون من الفائزين واختار لك واشحن لك جواهر. فالله يسعد لي اياكم يا رب. المهم اشترك واشترك، خلينا نوصل مليون مشترك، ونشوفكم فيديو جديد. السلام عليكم.